حصرياً، كيف تعالج نفسك من السعال في البيت بأفضل بروتوكول وبعيداً عن المستشفيات؟ النتائج ستذهلك. صحة العائلة العربية نحو مجتمع صحي وسليم. قد تكون بخير في لحظة ما، ثم فجأة بينما أنت جالس على مكتبك يصيبك هذا السعال المزعج الجاف. لن تقلق بعد اليوم، نضع بين يديك علاجات منزلية يمكنك صنعها بمكونات موجودة في منزلك، مجربة ونتائجها مضمونة. المسار العلاجي الأول: عندما تشعر بأي أعراض لبداية السعال أو حتى الزكام والرشح ووجود البلغم في الحلق، اذهب إلى تناول مشروب الشاي الأخضر بالعسل والليمون وفقاً لمركز ماي كلينيك الطبي الأمريكي. يمكن أن يكون الشاي الأخضر المحلى بالعسل والمقطر عليه بضع قطرات من الليمون أن يكون مهدئاً جيداً للسعال. وقد أثبتت العديد من الدراسات والأبحاث العلمية أن المواد الفعالة في الشاي الأخضر عندما تلتقي مع العسل والليمون فإنها تعمل على رفع كفاءة الجهاز المناعي وتعمل على تهدئة السعال بشكل رائع جدا. كما أن هناك إجماع اختصاصي التغذية العلاجية أن مشروب الشاي الأخضر بالعسل والليمون سيكون بداية رائعة من أجل التخلص من هذا السعال ووجود البلغم في الحلق والصدر، إلى جانب المسارات التي سنوردها في هذا الفيديو. بخار الماء: اغسل كل تلك الجراثيم. هل لاحظت كيف يمنحك الاستحمام شعوراً رائعاً في كل مرة تكون فيها مريضاً؟ فإضافة إلى أنه يخلص جسدك من العرق المحمل بالجراثيم، فبخار الماء مفيد جداً لتسكين السعال. وهناك طرق مختلفة للحصول على بخار الماء أو حتى بخار بعض الأعشاب المفيدة، وعلى رأسها البابونج. إن استنشاق ذلك البخار يعمل على تخفيف المخاط في القنوات الأنفية ويمنحك شعوراً بالاسترخاء. المسار العلاجي الثالث: إذا شعرت بوجود سعال خفيف أو بداية التهاب في الحلق أو وجود بلغم في الحلق أو في الصدر، اذهب فوراً إلى قطعة من الليمون واعصر ليمونة واحدة وتعلم كيفية الغرغرة الصحيحة بالليمون. إنه أفضل علاج مجرب وفعال لتخفيف الالتهاب والتورم. يستخدم هذا العلاج عادة لالتهاب الحلق، لكن ثبت أن الغرغرة بالليمون أحياناً لها فعالية في تنقية المنطقة وعلاج السعال أيضاً، إذ يساعد الليمون على تخفيف الالتهاب والتورم في الحلق اللذين قد يسببان السعال في بعض الأحيان. يقول الطبيب مازن السقا، استشاري التغذية العلاجية والمختص في النباتات الطبية: أنصح الناس بالغرغرة بالليمون، فله فوائد رائعة في علاج نزلات البرد والإنفلونزا والسعال. المسار العلاجي الرابع: السبب الرئيس في حدوث التهيج في منطقة الرئتين في الجسم. هذا التهيج سببه التلوث بشكل عام، تلوث بيئي، تلوث من الأطعمة، تلوث من التدخين. هناك أهداب تقوم بالتخلص من هذا البلغم، ولكن عندما يصل التلوث والالتهاب إلى درجة كبيرة لا تستطيع الأهداب التخلص منه، يبدأ البلغم بالتجمع، وقد يكون بكتيرياً وقد يكون فيروسياً. عند حدوث الالتهاب البكتيري يتغير لون البلغم ويتم مشاهدته بصور وألوان مختلفة، وهذه الألوان تدل على قدر التلوث والالتهاب. ويمكن أن يصل البلغم إلى اللون الأسود أو اللون الأحمر مع وجود الدم، وكلما زاد اللون تكون الأهداب في تلاش ومتوقفة عن العمل. وعليك أن تتناول مشروب البابونج، فهو ينظف التلوث الحاصل وخصوصاً عند المدخنين، إذ من الضروري استخدام البابونج بشكل يومي، فيتم تنظيف كل ما يتركه النيكوتين والغبار. ولابد في هذا المسار تحديداً استثمار البابونج الرائع في اتجاهات ثلاثة. أولاً، الغرغرة بالبابونج، حيث يساعد الشاي البابونجي على التخلص من التهاب الحلق بسبب خواصه المهدئة والمسكنة للألم ودوره في محاربة العدوى، وخواصه المضادة للالتهاب والمهدئة للحلق والمسكنة للألم. ثانياً، تبخيرة البابونج. ثالثاً، تناول مشروب البابونج. المسار الخامس: زيت السمسم. استخدام زيت السمسم يخفف السعال ويوسع الشعب الهوائية ويخلص من ضيق التنفس ويطرد البلغم. هناك طريقتان أثبتت فعاليتهما في استغلال هذا الصنف من أجل التخلص من السعال والبلغم. أولاً، من خلال تدفئة زيت السمسم وتدليك منطقة الصدر بالزيت لمدة 30 أو 20 دقيقة بشكل دائري، فتكون الرئتين أصبحت نظيفة والأهداب تعمل بكفاءة، لأنها هي التي تخرج البلغم وتساعد على التنظيف. ويفضل هنا تناول فنجان من زيت السمسم.
لأن ذلك يعمل على ترطيب تلك المنطقة التي تتعرض لها هذا الالتهاب. أحد أهم المسارات العلاجية إلى جانب كل ما ذكرنا هو تناول هذا مشروب المعجزة، إنه عين الجرادة، ومعروف في بعض البلدان باسم الشبت. نأتي ببذور عين الجرادة مقدار ملعقة كبيرة، ويتم غليها جيداً لمدة 3 دقائق، ثم يتم شرب كوب من مغلي عين الجرادة. ويفضل أن يتم تناول هذا المشروب قبل النوم مباشرة، فهو يساعد بخصائصه المهدئة على الحصول على نتائج مبهرة. وعند تناول هذا الكوب ستشعر بالفرق، وسيخف السعال بشكل كبير. إلى جانب ذلك لنتحدث عن مغلي القرنفل. يتم إحضار مسمارين إلى 3 من القرنفل وأوراق الزعتر وأوراق الريحان، يتم غليهم مع بعضهم البعض. يتم أولاً غلي القرنفل لمدة 3 لأنه صلب، ثم يوضع أوراق الزعتر والريح لمدة نصف دقيقة، ويترك هذا المغلي حتى يصبح دافئاً، ويتم شربه والغرغرة به. عندما تشعر بوجود هذه المشكلة فيمكنك أيضاً أن تستخدم الثوم. يتم طحن الثوم مع البصل والشبت والقليل من الطماطم، فيوفر طبقاً من السلطة غنياً جداً. وعند تناول هذا الطبق فإنه يسمح بالتعرق الشديد، والتعرق يعني إزالة السموم من الجسم، ويتم التخلص من الفيروسات والبكتيريا. ولا ننسى أيضاً شرب الماء في هذه الحالة حتى يكون الجسم دوماً رطباً، وإن شاء الله ستشعرون بالفرق. في المرحلة التي تتعرض لها هذه الوعكة يمكنك أن تحرص على بلع فص من الثوم يومياً في الصباح الباكر، إذ إن الثوم يحتوي على أقوى المضادات الحيوية الطبيعية التي ستحارب معك إلى جانب إجراءاتك الذي قمت بتنفيذها، وستشعر بالفرق. نتمنى أن نالت هذه المعلومات إعجابكم. شكرا لكم على حسن المتابعة وكرم الإصغاء، وهذه تحياتي محدثكم حسن وفريق عمل صحة العائلة العربية. إلى اللقاء. اشترك معنا في القناة وفعل زر الجرس، وستصلك المقاطع أولاً بأول.